لأن الله عز وجل هو الذي يثبت قدمك ويعصمك من الناس، وذلك لأن الله عز وجل إذا تخلى عنك فقد خذلك، فلا ينفعك البشر. وهذا كان من دعاء النبي صلى الله عليه وسلم: ومقلب القلوب ثبت قلبي على دينك، ثبت قلبي على طاعتك. فيسأل النبي صلى الله عليه وسلم عن سبب الإكثار من هذا الدعاء، فيقول عليه الصلاة والسلام: إن القلوب بين إصبعين من أصابع الرحمن يقلبها كيف نشاء. فهذا القلب سمي قلبا كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: شدة تقلبه، للقلب أشد تقلبا من القدر الملآن. والله عز وجل يغيره ويبدله ويقلب كيفما يشاء، فيقلبه من السنة إلى البدعة، ومن البدعة إلى السنة، ويقلبه من الهدى إلى الضلال، ومن الضلال إلى الهدى، ويقلبه من الإيمان إلى الكفر، ومن الكفر إلى الإيمان، ويقلبه من الطاعة إلى المعصية، ومن المعصية إلى الطاعة. ولهذا كان أنفع الدعاء وأجمعه أن تسأل ربك عز وجل أن يثبت قلبك على طاعته، وأن يثبت قلبك على الحق وعلى سنة النبي صلى الله عليه وسلم، سيما في أيام الفتن التي تخطف العقول وتتلاعب بالآراء، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم وهو يتكلم عن الفتن: قال: تموج كموج البحر لشدتها واضطرابها وتلاطمها والتباسها على الناس كأمواج البحر، يصبح الرجل مؤمنا ويمسي كافرا، ويمسي مؤمنا ويصبح كافرا، يبيع دينه بعرض من الدنيا. هكذا سرعة التقلب وشدة التحول بسبب هذه الفتن التي تعصف وتموج كموج البحر، يصبح مؤمنا ويمسي كافرا، يصبح سنيا ويمسي بدعيا، يصبح سلفيا ويمسي خلفيا، ويمسي مؤمنا ويصبح كافرا، يمسي مؤمنا ويصبح كافرا، يبيع دينه بعرض من الدنيا. لمزيد من المواد العلمية يرجى زيارة موقع الإبانة السلفي.